السلام عليكم. هل أنت شخص ودود؟ هل أنت شخص طيب أكثر من اللازم؟ هل تشعر أنك تضحي بمصالحك لأجل مصالح الآخرين؟ هل تخجل أن تقول للذي يطرق باب دارك: عفوا، أنا مشغول، ارجع لاحقا؟ هل يمكن أن تلغي مشاريعك وخططك لأجل مراعاة مشاعر الناس؟ هل تنسحب دائما من الخلافات خاسرا؟ هل أنت في التجارة تخسر أكثر مما تربح؟ أنت شخص ودود، وهذا أحد الأنماط الأربعة في علم النفس، أحد أنماط الشخصية الأربعة. تحدث عنها علماء النفس وتحدث عنها علماء الإدارة كثيرا، ولكن الذين تحدثوا عن طريقة التعامل مع هذه الشخصية قليلون جدا. حقيقة الشخصيات الأربعة: هناك الشخصية المتفردة المسيطرة، يمضي نحو هدفه، لا يوقفه شيء، مصمم على غايته، هذا لا مشكلة في التعامل معه أصلا لأنه لا يقدر مشاعر الآخرين كثيرا، فهو يمضي نحو هدفه دون أن يلتفت لأحد. الشخصية التحليلية أيضا شخصية تعرف ماذا تريد، لأنها شخصية عميقة هادئة متزنة تحليلية، تحلل كل شيء، تفكر في العواقب وتفكر في المكاسب والمصالح ثم تقدم على القرار. وهناك الشخصية التعبيرية، وهذا جل هدفها إثارة الاهتمام، أن يبقى دائما محور اهتمام الناس. لكن الشخصية الطيبة كثيرا ما تطلب مساعدة من جمعية خيرية أو من شخص يعمل في الخدمات العامة، وتراه لطيفا جدا معك، تراه يخدمك كأنه يخدم نفسه، تراه يفضلك على نفسه دائما. أنت بنفسك تستحي كيف تتعامل مع هذا الإنسان. حقيقة هذه الطبقة تحتاج معاملة خاصة، لأنهم طيبون، لأنهم يقدرون مشاعر الناس، فلا بد أن نقدر مشاعرهم. عليك أن تعرف أن هذه الطبقة برغم محاسنها، برغم أنها محبوبة، برغم أن كلامها لا يؤذي أحد، برغم أنها دائما تحرص على إرضاء الخواطر. لو كنت أنا شخصية ودودة، وطبعا أنا لست من هذا النمط، لكن أفترض افتراضا، سأتكلم الآن بلسان الشخصية الودودة: كيف تتعامل معي؟ كيف تعاملني؟ أنا أعتمد بشدة على انطباعاتي الأولية عن الشخص، أعتمد على النظرة الأولى له غالبا، وأحسم أمري في غضون الدقائق الأولى فيما إذا كان علي أن أتعامل مع هذا الشخص وأثق به أم لا. فإذا وثقت به، وثقت به ثقة عمياء، وإذا قررت أن لا أثق به فإنني غالبا لا أثق به وإلى الأبد. أنا لا أحب الاستعراض والاستغباء، ذكي بما فيه الكفاية لأعرف أنك تستغبيني. أنا لا أحب الاستغباء، تقرب مني بطريقة عفوية، بطريقة جبر الخواطر، ركز على العلاقة الودية الحميمة، قل لي والله أنا أقدرك، أنا أحترم ظروفك، أنا أريد خدمتك. أنا أقدر هذه الحميمية والعفوية، أنا كشخصية ودودة. كن واقعيا بطريقة تؤكد على الدفء والإخلاص والصدق في تعاملك. على فكرة، الشخصية الودودة، أو أنا كشخصية ودودة أركز كثيرا على المظهر الخارجي للإنسان. الشخصية الودودة لو جاء خاطبا يخطب امرأة وهو من هذا النمط، فإنه يركز على مظهرها الخارجي، على مجوهراتها، على زينتها، أكثر ما يركز على جوهرها وعلى ثقافتها أو على أشياء أخرى. الشخصية الودودة غالبا شخصية هادئة بطيئة الاستيعاب، هذه إحدى معايبها. فإذا أردت أن تخاطبني وتتكلم معي، اجلس بهدوء، اجلس بطريقة منضبطة، تحدث بهدوء وببطء، اطرح الأفكار نقطة نقطة، واحدة واحدة حتى أستوعب. لا تنظر بعيدا وأنت تحدثني، حاول أن تحافظ على الحميمية في حوارك معي، حاول أن تضع عينيك في عيني. من المهم أن تحافظ على الاتصال بالعينين وأنت تتحدث إلى الشخصية الودودة. أنا غالبا كشخصية ودودة لا أحدث عن نفسي كثيرا، أحب أن تعرف عني، لكن أنا لا أتحدث من نفسي. عليك أن تسألني، اسألني عن نفسي، عن هواياتي، عن أفراد عائلتي، ثم أعطني فرصة للتفكير. الشخصية الودودة لا تتكلم بسرعة، إنما تحتاج فرصة للتفكير وتزين الأمور وتتكلم بطريقة لا تجرح مشاعر الآخرين. وإذا تكلمت فلا تقاطعني. الشخصية الودودة تكره المقاطعين كراهية شديدة. وعليك أن تتعاطف معي حينما أتكلم. الشخصية الودودة تتعاطف مع الناس وتتمنى أو ترغب وتطلب أن يتعاطف الناس معها. لا بد أن تسايرني بكلمات من قبيل التعاطف والتحسر، فهذا مهم جدا. الشخصية الودودة شخصية بطيئة، تتميز بالتسويف، لا تنجز مشاريعها بسرعة، كل شيء معليش له وقت، هادئ بارد، مطمئن دائما.
فلا تتوقع أن إذا أسديت له خدمة أو طلبت منه طلبا أن يتجاوب معك بسرعة. هو سيرد لك جميلك، لكن بشكل بطيء وعلى شكل جمائل أخرى وعلى فترة طويلة. هذه من طبيعة هذه الشخصية. لا تتوقع منها الإنجاز السريع، هي ليست كذلك. إذا طلبت منه فلوسا مثلا قد لا يكون معه وقد يستدين لأجلك، وقد تكون معه فلوس ادخرها لحاجة ما فإنه سيأخذها ويعطيها لك. فعليك حينما تطلب منه شيئا، وإذا كنت حريصا فعلا على الشخصية الودودة، إذا كنت حريصا علي كشخصية ودودة كشخص ودود، عليك أن تساعدني في التمييز بين أهدافي وبين مصلحتي الشخصية. ذكرني دائما أن ما أفعله لك من الود هو خلاف مصلحتي الشخصية. فإن كنت تحبني فافعل هذا، لأنني غالبا ما أتعاطف مع الناس فأنسى نفسي ويفوتني خير كثير، وأنسى قول الله تعالى: ولا تنس نصيبك من الدنيا. الشخصية الودودة لا تفكر في أعماق نفسها، تفكر في الآخرين، تفكر في مشاعر الآخرين أكثر ما تفكر في أحوالهم الحقيقية. فهي أيضا لا تفكر في نفسها. أنا أجهل الكثير عن نفسي وعن دوافعها، عليك أن تستمر في استجوابي حتى أعرف دوافعي. أنا فعلا لا أعرف، أنت دائما حاول أن تسألني حتى أنا أفكر قليلا، أنا لماذا أفعل هذا، ماذا أريد من هذا الشيء. الشخصية الودودة تحب المجاملة، تحب دائما الود، تحب الدعم. لا تكف عن المجاملة. إذا كانت زوجتك، إذا كانت أمك، أختك من هذا النوع، فلا تكف عن مجاملتها أبدا. إذا أردت أن تحقق نتائج جيدة لا تكف عن مجاملتها، ادعمها. لأن الشخصية الودودة لا تركز على الإنتاج، هي فقط تفرح بمساعدة الآخرين. فتراهم دائما هؤلاء في آخر الصف، دائما هم الكسالى. كثيرا منهم يكونون من الكسالى لكنهم خدومين، لكنهم نشيطين، لكنهم محبين. فأنت ساعدهم دائما، جاملهم، ادعمهم، هذا يحفزهم على الإنتاج. الشخصية الودودة يمكن أن تقنعها، التعامل معها سهل جدا حقيقة، لا يحتاج كثير من الإقناع وكثير من الأرقام، وإنما فقط يحتاج قليلا من الود. وإذا أثبتت لهذا الشخص أنه مخطئ فإنه سيتراجع ويعتذر. هو لا يجد أي مشكلة في الاعتذار، ويتقبل آراءك الشخصية بسهولة. إذا تقبل شخصك، يعني حقيقة هذه الشخصية عندها مشكلة أن المبادئ عندها تكون ضعيفة، التدين يكون ضعيفا، عنده الخلاف لا يفسد للود قضية، سواء خلاف الدين، خلاف العقيدة، خلاف المبدأ، خلاف الأشياء. لذلك هو يعني يحب كل الناس مهما اختلفت أفكارهم وتوجهاتهم. يمكن أن نضرب بأمثلة من التاريخ عن هذه الشخصية، مثل أبي طالب عم النبي صلى الله عليه وسلم. هو لم يكن مسلما، لكنه كان يدافع عن النبي على حساب نفسه، حتى أنه ذهب مع المسلمين في شعب أبي طالب حينما تعرضوا للحصار من قبل قريش، وبقي سنتين يعني لا يجد إلا ورق الشجر، وكان يدافع عن النبي ويقدم له كل العون. ومع ذلك هو كان لا يتخلى عن دين آبائه، كان يجامل المشركين ويقف مع المسلمين، يتبنى القضية وهو ليس صاحبها. هذه هي الشخصية الودودة. أنا شخص ودود عاطفي ولست علميا. إذا اختلفت معي لا تقدم لي الأرقام والحقائق، ولا تذكرني بالماضي وبماذا فعلت لي. فقط حاول أن تركز على العاطفة. قل أني أحبك، أنني أعمل هذا لمصلحتك. ركز على العاطفة، لا تركز على الأرقام ولا على المن ولا على الأذى. الشخصية الودودة شخصية خجولة، فإذا طلبت منه شيئا وليس بمقدوره فإنه لا يعتذر. وقد يعدك وأنت تتأمل فيه خيرا، فتجنب ذلك. تجنب أن تأخذ مني أي كلام في حالة تعاطف، إذا لم يكن مكتوبا، إذا لم يكن موثقا. إذا أردت أن تأخذ مني شيئا فوثقه، لأنني أتكلم كثيرا من الكلام على سبيل المجاملة والدعم كشخص ودود. فالاتفاقيات الشفهية والكلام الشفهي لا يؤخذ عندي على محمل الجد، كما أنني لا آخذ كلام الآخرين الشفهي على محمل الجد. ولذلك لا أثق إلا بما أوقع عليه، بما يكون تحت يدي صلبا ثابتا. وخلاف ذلك قد يؤدي إلى علاقة متوترة، قد يؤدي إلى نزاع وإلى خصومة بين الطرفين. أهم ما يهمني هو التواصل، هو الود، هو العاطفة. لا تنقطع عن التواصل معي. أنجز كل وعودي للآخرين ولو على حساب نفسي، فإنني أتوقع منهم بالمقابل أن يقوموا بذلك. فلا تقدم لي أي وعود لا تستطيع الوفاء بها. عد على قدرك، وما لا تستطيع أن تنفذه فقط اعتذر بشيء من العاطفة واللباقة. ذكره دائما أنه عليه أن لا ينسى نفسه، وأن لا يقدم مصلحتك على مصلحة نفسه، فإنه شخص طيب ويستحق منا كل الدعم. أتمنى أن يكون هذا المقطع قد أفادكم، ولا تنسونا في نهايته من المشاركة والدعم، وجزاكم الله عنا خيرا.